غير مسبوقة أقامها الاتحاد الإنجليزي لكرة القدم بمناسبة مرور 150 عاما على تأسيسه. أقدم هيئة تنظيمية لكرة القدم في العالم تأسست في منتصف القرن التاسع عشر، وفي نفس المكان عادت مع بداية الاحتفالات للتأسيس، وذلك بحضور شخصيات رفيعة. احتفالات الاتحاد الإنجليزي واضع حجر الأساس لقواعد لعبة أصبحت مالئة الدنيا وشاغلة الناس. نتابعها مع زميلنا سمير بالفاطمي. قبل 150 سنة ولد أقدم اتحاد كرة قدم في التاريخ، وقبل 150 سنة كذلك وضعت لبنات اللعبة الأكثر شعبية في العالم على أرض الإنجليز. ففي عام 1863 اجتمع مجموعة من الناس في هذا المكان وغيروا وجه كرة القدم بتقديم أول قوانين اللعبة الأكثر شعبية عبر التاريخ في رحلة استثنائية انطلق صداها من ويمبلي لينتشر عبر ملاعب كرة القدم في العالم كي تسطر جمالية اللعبة وسحر الكرة التي بات يعشقها الصغير قبل الكبير. وفي هذا الحفل الجميل عاد أقدم وأعرق اتحاد كرة إلى جذوره كي يبدأ الاحتفال بمرور القرن ونصف القرن على الولادة والتأسيس، ويستعرض قصة من أسسوا ومهدوا للخطوات الأولى. وكانت أول مباراة في عام 1872 والتي اعتبرت أول مباراة دولية في تاريخ كرة القدم، وجرت في غلاسكو أمام اسكتلندا وانتهت بالتعادل ب0 لمثله. ولأن العبرة ليست دائما بمن سبق، فقد فصل أكثر من 100 سنة بين التأسيس والتتويج بالكأس العالمية التي لم تزر خزانة الإنجليز سوى مرة واحدة عام 66 من القرن الماضي، ثم مضى لحد الآن أكثر من 40 سنة على هذه الكأس الوحيدة دون أن يتمكن أصحاب السبق في إعادة تكرار الإنجاز، ليبقى رصيدهم من الإنجازات العالمية كأسا يتيمة ويفتقر للألقاب القارية، إلا أنهم أنجبوا نجوما كبارا وأسماء لامعة حلقت في سماء الكرة لترسم ملامح التميز.